فوضى تحت والله تنعطال. نضحك نضحك. والله انا ما بقيتش نضحك دابا صافي، انا كنضحك. حنا عرفتي كنديروا الخير وما يسولنا من تم ضحك اخويا. هاني يا مول الطاكسي صافي ما وقع والو، راه مدان هذا. اش كنشوف؟ عرفتي يلاه والده خدم يدري. راه 100 درهم. انا عندي 5 سنين والدريه عندها 3 سنين، هي اللي عندها الولاد. انا مالي ما خايفش على راسي من الحديد. شي والله ما كتب لك الله شي حاجة والله تي ولا ولدك انا نعاودها لك والدري ولا الطريق. ما تهضرش معايا بلاتي نعاود. انت راجل وقاصح. انا ما نهضرش معاك، انا نهضر معاك انت يا صوفيا نورين. ما تهضرش معايا باش يسكت علاش شحال ما غنسكتش دابا. وما تسكتش غنبقى ندوي فهمتي لي فمي دابا. ما تهضر. احترمتك على وجه الناس دابا ما غنحترمك. لا تحترمني، كنت تحترمني كون سكتي. سير والله ما نحترمك. لا تحترم، صح راسك مع الخير، خرج راسك. عطيني 100 ريال غادي تحكم. ايوا كاع علاقة 100 ريال نزيدك 10 ريال. ايوا صافي غنزل انا نديك فابور. انا صافي انا ما عندكش نديك فابور. ما عنديش الله، انا طلابه ما عنديش، الله يرحم والدينا. مش طلابه والله ما عندكش نديك فابور. لا ما عنديش. هادي حنيت فيها وزيت هي بغيت نتخلص منها وحق الله، وزيت ربعه الله التربية والله العظيم بقات فيها على الشمس وقلت التربية وركبت انا راه التربية خصني نتخلص عليها وانتم عارفين، وحشمت وقلت خلاها ماشي مشكل هذيك بنيه وليا التربية خلاها، ولا دابا كتمثل عليا شاريه الطاكسي ب 20 مليون وانت بالله كون ما كانوا الناس والله تنهودك، لما نهودك راه ديني ديني. ماشي مشكل، نحلف لك بديني والله. باينة عليك. شوفي واخا تكوني اختي راه تنهودك يا مي حرام عليا تنهودك والله واخا تكوني امي ولا اختي. انت باقا صايم ولا باقا عندك الصيام؟ واش خليني ما صايماش نيت غير شحال من مرة بخير. بنادم صايم راسو صاحبي، بنادم صايم شي واحد والله صايم على نفسه. صايم القضية ديال الصيام حيدهم من راسك. انا راه صمت اكثر منك انت. انا عندي 41 عام. طلعتي الناس شوية. اش بس يصوبك client. تعصبتي انا كاع تعصبت. هادو ديما client ديالنا. يا باين عليك شوية. سكتي دابا غتسكت الدوار ديالك ودابا واش غدير في الشهر؟ وا مول الطاكسي اش من الدواره، اش من الدواره، انت باقي ما غنعيشو حنايا ونتزوجو ونديرو وليدات. الدوار الطاكسي. العيالات برا قالوا لي والله حتى الدوار ديالهم. او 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 اش من الدوار؟ والله تنموت معاك تنموت. او جهنم خالدين. والله تنموت. جهنم خالدين. علاش؟ بالنسبة لك انت تكون علاش؟ مع العيالات وانت وحده تحكم. لا لا صاحبي تا ما قالت لك والو، تا ما قالت لك حتى كلمة ديال العيب عادي. مسكينه راه انا ما قلتش لك سير ب 60 ولا 80، انت غادي صايب وكتهضر قلت لك خويا غير بشوية يعني سوق وشوف قدامك يوميا. لا سوق لا باينة عليك تبارك الله. انا لو خنتفتها راه كنسوق. عندك فراسك انا كنا كنضربوا 3 ايام ديال الطاليان النعاس غادي ونعس في الوقت. وكنت راك شرفتي كنت شرفتي رجعتي دوزتي قلت لك والله كنت لا تبارك الله. انا في الطاليان ديال اوروبا ديال برا كنت هاطر خويا اللي كيكونوا برا تيهضروا بحال هكا تيكونوا كيحترموا المراة. 40 عام انت عندك 18 عام. لا باينة يعني 18 عام. نفسي الله يبعد من البلاد. وانا باغا نصفك خويا الله يبعد عليك كاع. الله وانا شريف والله تندعيك الله. ودعيني الله تعديت تعديت عليك دعيني الله. الله يحفظك صافي. والله تتبين الشوف. داو التخلف كي داير داو تخلي الشوف. شريف انا حداوي والله دعيت عليها والله تتلقى ولا ما لقاتهاش. هي صافي حرام عليا تتلقاي وعقلي تتزغبل. بالرب العظيم وتزغبل. صافي صافي. في العيالات الخير جيبوا غندير. تقول لي العيال. خذي دي مني الشوف. راه حداوي وشريف والله انت غتلقى الشوف. الله يرحم والديك. انا بغيت نسولك دابا. سولني مرحبا. شنو هي شريف؟ انا فهمتي شريف. حياتي كاملة كنسمع هاد شريف. شريف. شريف جاي الشرفة. جاي من قلبي. كاينين الناس اقسم لك مسؤول، كاينين الناس الشرفة اللي دعا معاك والله تديها معاك. بالله تتنعس معاك البركة ديالك. نحلف لك بديني انا تدي معاك البركة ديالك. الشرفة بعد منهم ما ديش منهم الشوف. بحال هاد المرة اللي دات مني الشوف. كنحلف لك والشيف فيا ها هو شتي. والله لا بالله. حق الله انا ما تعديتش عليك، انا ما تعديتش عليك. الشيبات هادو ديال الشرفة حداوي. عقلتي اش ديت؟ صافي صافي واخا. سير بنيتي راه هو الطمري سير اخرج في الطريق. سير صاحبي اللي جاي من رحالنا. صافي انا سحبني حاطين كالي دكان. سير الله يعاونك يعاونك راه هو الوطيس هذا ساكن الوطيس. زعطه الوطيس سير كنتي. مو الطاكسي الطريق كاملة صاحبي تشداوي صافي صاحبي تمالك. زوين زوين والله بغيت نعاودك. بالرب العظيم. شي مشكل. هذيك الهضرة ديال ما نهوتش. شي والله مشكل. تتهودي. شي مشكل. هذا راسك. مشكل. شكون كنتي؟ والله تنحسب عليك الوقت ديال الطاكسي بالرب العظيم. شي مشكل. هي انت ما نهوتش. انت شكون كنتي؟ شكون كنتي؟ طولتيني في راسي والله. سيري يا ولدي بحالك. لا ربع يلاه ودي تساسي. انا بطل. يلا تشاو الله يعاونك. في راسي. سيري انا ما تخلصينيش قدام الناس. سيري بحالك. بحالك. غادي نعطيها لك غتحطني في نص. قال يا سيري. لا يا غنشري. عطاش لي والله بغيتك تخلصيني تتخلصيني بالرب قدام صافي الله الناس. يرحم والديك ما عندي باش نخلص. ولا سيري الله يسامح. ما عندكش الله يسامح. سيري. صافي الله يرحم والديك. سيري الله يعاوني يعاونك. واخا شكرا. الله سيري. راه تساسي سيري الله يعاوني يعاونك. يلا ما تخلصينيش قدام الناس. سيري بحالك. مانيش غنخلصك. يلا سيري. عاد الله غناخذهم منك. سيري. عاد الله غادي تخلص.